دونك نكمل هاد الكور هذا. دونك بقينا في هاد الباج هادي. دونك الا بغيت نعرف لو نومبر ديال الكترون chauffé de T est égal à 0 vers T. Donc le nombre il est donné par la relation AD. Donc l'énergie ديالو هي AD اللي هي l'intégrale 0 à l'infini ديال E d de E la densité d'énergie fois F la distribution ديال Fermi Dirac ناقص من 0 ل F E d de E d de E. دونك في T est égal à 0 كنعرف بأن l'intégrale من 0 à l'infini ديال إبسيلون F إبسيلون ديال إبسيلون يمكن لي نقسم لانتيغرال يعني من 0 لانفيني ندير من 0 ل او اف زائد ل او اف لانفيني و بيسك هنايا تي ايتيكال 0 دونك منساش الا كانت تي ايتيكال 0 هاد ديستريبيسيون ديال فيرمي ديال كتكون كتساوي واحد الا كنا في المجال 0 او اف. دونك هذه هي العلاقه اللي نسيتوها. دونك بلاتي طلع هاد اللعيبه. اوكي دونك كتعرفوا بان ديستريبيسيون فيرمي ديراك فاش درنا لها الرسم الاخر ديالها. دونك في تي تيغال زيرو قلنا بانها كتساوي فاش درنا تي تيغال زيرو قلنا انها كتساوي واحد حتى الاو اف ومن او اف للفوق كتساوي زيرو. دونك هنا عندك او اف. دونك هنايا ديستريبيسيون كتكون كتساوي واحد. دونك هنا عندك واحد ومن الا كانت او كبر من او اف كتكون كتساوي زيرو. هادشي بيان سيغ الا كانت تي تيغال زيرو بيان سيغ فاش تكون تي ديفيرون زيرو كتبقى تهبط ليا هكا وتكمل. دونك هادي بوغ تي ديفيرون زيرو. دونك نرجعو. دونك واش نعوض تما. دونك كتبقى لي غير لانتيغرال من 0 او اف لهاد او دي او دي او. دونك لو نومبر quel que soit t هو اللي غادي يكون. دونك هادي par définition. دونك quel que soit t كنعرف بان n هي لانتيغرال من 0 لانفيني ل f de e d de e d de e. دونك هادي هي لا ديفينيسيون ديال لو نومبر توتال. في الاول فاش ما كناش نشوفوا لو تيب ديال لا بارتيكول يعني واش فيرميون ولا بوسون كنا كناخدو لانتيغرال من 0 لانفيني ديال دي دو دي يعني لا دونسيتي دينيرجي فوا دي دو. دونك هادي اللي كنا كنعتبروها. دونك بويسك دابا عندي دي زيليكترون كنعرف لي زيليكترون كيخضعوا لا ديستريبيسيون ديال فيرمي ديراك. دونك خصني نضربها حتى في اف دو او. دونك هادي عاوتاني يمكن لي نقسمها. دونك يمكن لي نقسمها الا كانت تي تيغال زيرو. دونك يمكن لي نقسمها على جوج حتى يمكن لي نقول من 0 ل او اف زائد من الاو اف لانفيني. دونك من 0 ل او اف تكون اف دو او كتساوي واحد. دونك هي عليها درنا هنا واحد بلوس الاخرى تكون هي الزيرو. دونك هادشي اللي درنا الفوق هو هذا اللي درنا هنا. هادي بالنسبه بيان سيغ بالنسبه لتي تيغال زيرو هادي كل كو سوا تي. دونك العلاقه ديال ان فاش يقولك جبت لي انا النومبر ديال الكترون نورمالمون كدير من 0 حتى لانفيني ديال اف دو او دي دو او دي دو او. دونك هاديك كما قلت لكم كيلكو سوا تي. في الاول قبل ما نهضر على البوسون ولي فيرميون كنا كناخدو ان هي لا دونسيتي دينيرجي في دي دو او من 0 حتى لانفيني. اوكي دونك عقلوا على جوج ديال لي اكسبريسيون. دونك بيان سور الا كانت تي ايتيغال زيرو شنو كنعرف تي ايتيغال زيرو لا فونكسيون ديال بولتزمان كتكون كتساوي واحد الا كانت او انفيريور ا او اف غتكون كتساوي زيرو الا كانت او سوبيريور ا او اف. اوكي دونك هادي غادي تولي ليا. دونك ان غتولي ليا ديك الساعه هي لانتيغرال من 0 ل او اف ديال دي دو او دي دو او. دونك غادي نملتيبليو باغ او اف نملتيبليي باغ او اف. دونك هاد فين شنو دونك نملتيبليي باغ او اف هادي حيت هذا نورمالمون هادي هي لانتيغرال. دونك لانتيغرال من 0 لانفيني هي لانتيغرال من 0 ل او اف زائد من او اف لانفيني. اوكي دابا كنهضروا على هاد الفوقاني. دونك باش نضرب في او اف دونك نضرب كلشي في او اف وغادي تكون كتساوي لانتيغرال ديال او اف دي دو. حيت ما تنساوش بان واحد الحاجه ما هضرتش عليها حيت ان كيلكو سوا تي راه بحال ان في تي تيغال زيرو حيت لو نومبر دو بارتيكول راه نو ديبون با دو لا تمبيراتور.
اوكي دونك ديما كيبقى عندنا نفس لو نومبر دو بارت غير ليكسبرسيون. دونك كنعرف بان ان فاش كتكون تي دونك كنخدم بهاد ليكسبرسيون هادي اف دو او ديت او ديت او وفي ان ايتيغال زيرو شنو بينا بان كتساوي من زيرو لاف ديال ديت او ديت او. اوكي هذا النومبر دو بارتيكول يعني لا بتي لا تمبيراتور يبقى عندك نفس لو نومبر دو ديليكترون. اوكي وهذه قلنا غادي نقسموها لجوج دونك نقسموها لجوج لهادي بلس هادي لانفيني ديد او في لا دونسيتي شحال كتساوي كتساوي هاد الفوقانيه ديال ا تي تيغال زيرو دونك يعني من زيرو او اف. اوكي دونك نزيدو نكملو هنايا. دونك فاش نضربو كلشي في او اف دونك نضرب هادشي اللي ملينا في او اف وهادشي اللي ملينا في او اف. هاد لو تيرم هذا اللي فيه زيرو الاو اف جبتو ليه وهنا عندي او اف لانفيني دونك او اف لانفيني و زيرو اف هذا خليته هنا وهاد لو تيرم ديتو ليه. اوكي دونك انا درت ليغاليتي خليت غير زيرو او اف من هنا. دونك عقلوا هاد لو تيرم 4 5 6 7 نشوف شنو درنا لها جاني زيرو او اف. دونك نكملو هنايا بيان سور غترجعوا ليكسبرسيون ديال الانرجي. دونك ليكسبرسيون ديال الانرجي فيها من زيرو لانفيني ديال هادشي ناقص من زيرو او اف ديال هادشي. دونك من زيرو لانفيني الا بغيت نقسمها على جوج هي من زيرو او اف زائد من او اف لانفيني. دونك فاش تفرق هاد من زيرو لانفيني لزيرو او اف بلس او اف لانفيني غادي تحاولوا تزيدوا. دونك هنايا هادشي اللي ديروا دونك فين هي دونك هذه هي او دونك هي فرقها من زيرو او اف زائد من او اف لانفيني ناقص الترم الثالث. هنا غادي يزيدوا هاد ليكسبرسيون غادي نقصوها هنايا يعني بحال ما دار والو. اوكي دونك دابا غادي نجمعوا فين عندي او ناقص او اف دونك من زيرو او اف هي هذا هو الترم الاول. الثاني من او اف لانفيني غادي نحاول نفرقوا وحده دونك فين عندي ديد او اف ديد او ندوزو للترم الثالث عاد ندوزو للترم الثاني. دونك الترم الثالث غادي نجمعوه مع الترم الرابع مع هذا الرابع هذا باش يجينا او اف ناقص او من زيرو او اف لديد او. وهنايا شنو يديروا دونك هنايا واحد داروا هادي شنو كندير داروا فين هي دونك داروا هاد ليكسبرسيون يعني من زيرو لاو اف اعتبروها هي من زيرو لانفيني ناقص من او اف لانفيني. دونك هادي الترانسفورماسيون اللي داروا من زيرو لاو اف هي زيرو لانفيني زائد او اف لانفيني. دونك عليها جاتهم هنايا واحد او ناقص او اف هادي. دونك هنا غير تبقى يلعبوا بهاد لي زيكسبرسيون دونك غير خصكم تركزوا مع هادشي راه باين تقريبا. دونك اون فان كونت فين غادي يطيحوا في هاد ليكسبرسيون هادي يعني او كتساوي جوج ديال لي زانتيغرال واحد نسمي اي من او اف لانفيني واحد من زيرو لاو اف اللي هو الانتيغرال الثاني. لو تيرم الاول كوريسبون لينيرجي نيسيسير باش ندوز لي زيليكترون بواحد لو نيفو او اف لواحد لينيرجي او سوبيريور او اف عليه عندي الانتيغرال من او اف لانفيني. وهنايا من زيرو لاو اف هو لينيرجي نيسيسير باش نشد واحد لي زيليكترون وندوزهم لو اف نجيبهم للنيفو د فيرمي. اوكي واحد ناقص اف دو او هي لا probabilité qu'un électron provient d'un orbital d'énergie E. On obtient donc la capacité calorifique ديال les électrons اللي هي الديريفي كما نفس الديفينيسيون بالنسبه للزيون دونك الديريفي دو par rapport à dt. دونك هنايا الحاجه الوحيده اللي كديبوندي بلا تمبيراتور هي اف. دونك غنجي الديريفي تمشي نيشان الديريفي ديال اف par rapport à dt car le seul terme qui dépend de la température. الا خدينا باس température كتكون عندي كابيتي sur EF كتكون très inférieure à 0,01 يعني la dérivée de f par rapport à t تكون très inférieure très faible زعما ماشي très inférieure très faible pour des énergies très différentes de EF. On peut évaluer DE en EF et faire l'approximation. donc هنا عاوتاني الا كانت عندي des énergies très différentes ديال EF يمكن نعتبر DE هي دي ديال او اف. دونك هذه هي لابروكسيماسيون الثانيه يعني هاد دي او اللي عندي هنايا يمكن نعتبرها كونستانت حيت دي او كتساوي دي اف دونك كتخرج لي من الانتيغرال ويبقى لي الانتيغرال ديال 0 دو اف او ناقص او اف الديريفي ديال هادشي.
بيان سور غادي نحسب الديريفي ديال اف بارابور على تمبيراتور، غادي نلقى هاد ليكسبرسيون هادي. دونك فاش غادي نعوض عاوتاني في لانتيغرال، غنطيح في هاد لانتيغرال هذا اللي خصني نحسبو. دونك غادي نسيبوزي اكس هي او، دونك هادي ديما هادو لي ديمارش اللي ديما كيتعاودو، كتسيبوزي اكس هي او ناقص او اف على كي بي تي. غطيح في هاد لانتيغرال هذا اللي هو اكس كاري او اكس على او اكس زائد واحد او كاري. دونك هاد لانتيغرال اللي نيغليجابل سي اون ترافاي ا باس تمبيراتور. دونك ا باس تمبيراتور غادي تكون عندي اكس تري صغار من واحد، تري انفيريور ا 1، غير من هاد ليكسبرسيون ديال اكس. دونك اكس راه كتلاحظوا راه ديبوند ان سور تي، دونك الا كانت ا باس تمبيراتور يا ربي اكس تكون كبيره ا باس تمبيراتور، ايوا الا خلت ا باس تمبيراتور اكس تكون كبيره بزاف. هنا عندي لانتيغرال موالين فيه، هنا متنساوش راني قلبت اور لانتيغرال من موالين فيني وي. دونك هادي ماشي هاد لانتيغرال هذا باش ما تخلطوش، انا عندي لانتيغرال من ناقص او اف حتى لانفيني، وهنايا من موال لانفيني حتى ناقص او اف. دونك الا كانت اكس نيجاتيف يعني في هذا المجال هذا من ناقص لانفيني، دونك هذا الترم غادي يكون فابل، يعني يمكن لي نعتبر هاد لانتيغرال هذا بحال من موال لانفيني حتى لبلوس لانفيني، حيت الا كانت عندك هذا يمكن لك تزيدو هنايا الا كان هذاك فابل. دونك هادشي اللي بغاو يقولوا هنايا، الا كان عندك مثلا واحد لانتيغرال مثلا من اكس زيرو لانفيني، الا زدت عليه لانتيغرال من موال انفيني اكس زيرو، نعتبر هذا فابل، هذا نعتبره نيجليجابل، يعني يمكن لك تزيدو بحال زدتيه بحال ما زدتيش. دونك هادشي شنو يساوي هو لانتيغرال من موال انفيني البلوس لانفيني. دونك هادشي علاش زادو هاد ليكسبرسيون هادي، هادشي علاش زادو هاد لانتيغرال من موال انفيني. قالك الا كانت اكس الا خدمت ا باس تمبيراتور يعني اكس تكون تري فابل، دونك هاد لا كونتيتي غتكون حتى هي صغيره بزاف. دونك يمكن لي نزيدها، دونك يمكن لي نعتبر هاد لانتيغرال من اكس زيرو لانفيني بحال لانتيغرال من موال انفيني بلس لانفيني، غير باش نلقى ليكسبرسيون العادي اللي كنعرف اللي هي لانتيغرال ديال اكس كاري او اكس على اكس زائد واحد هي بي كاري على 3. دونك بهاد اللحظه يمكن لي ندير هاد لابروكسيماسيون نعوضها بي كاري سور 3. دونك غتجيني هادي هي السي ديال لي زيليكترون، هي بي كاري الى عوضت ديد او اف قيمتها، دونك ديد او اف حتى هي كنعرفها لا دونسيتي ديال الانرجي في لو نيفو تيرمي هي 3 2 ان على كي بي تي، 3 2 ان على كي بي تي. دونك الى عوضتها في ليكسبرسيون ديال لي زيليكترون نلقى بان السي ديال لي زيليكترون il dépend de t، وهذه هي لا كاباسيتي اكسبيريمونتال بالنسبه لي تمبيراتور inférieure à la température de débail. Donc la capacité calorifique des métaux peut être écrite comme la somme de la contribution électronique et la contribution des réseaux chrétiens. Donc c'est total d'abord, et la contribution des électrons اللي démontré علينا dépend de T plus AT3 اللي démontré عليها في الحالة الأولى فاش ما كناش كنهضروا على لي électrons، كنا كنهضروا على الريزو. دونك تلقى فيديو واحد آخر ونهضروا شوية على la conductivité électrique بالنسبة لي électrons. تشاو تشاو.